بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. حبيباتي وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. واليوم البنات جمعة مباركة. كيما اليوم جبت لكم تشوفوا البنات هذاك الموديل خفيف، رقبته خفيفة مطروزه البنات في la crêpe de pêche البنات في ال bleu roi. وهذا البنات كيما راكم تشوفوا يعني ندير لكم في راني نقول لكم مساء الخير. بات كيما هذاك تاع les manches يجيب الثلج، هذاك القماش تاع بكري البنات اللي كان شفيتو عليه، هذاك راح نديرو غير في الذرعين البنات، هو tendance تاع السنة ان شاء الله. البنات كيما شفتوني هاني بديت حطيت les mesures تاع الزبونه نتاعي. واحد الاخت متتبعه قالت لي كيفاه حطينا القياسات. درك البنات نحط لكم كل فيديو نحط لكم فيه القياسات تاع اي تاع الزبونات تاعي اللي تجيني وحده نهز لها les mesures. واش نهز لها البنات؟ هاي حاجة باينة، بات نهز لها الكتف، عرض الكتف، نهز من الكتف للكتف قداش حطيت، نحط على قماشي البنات، نطبق قماشي على 4. من بعد محيط الصدر البنات ندور المتر على صدرها ونحط المحيط الصدر ونحطو على 4 البنات فوق القماش بات، ونزيد محيط الخصر البنات، ومن بعد نحطو ثاني على 4 ونزيد نحط الطول البنات وطول الذراع. كيما راكم تشوفوا البنات، عفوا اني رحت باش نوريكم كيفاه طرزها. انا طرزتها البنات هي في ال bleu roi، normalement طرزها ب l'argenté اللي يخرج عليها البنات، même البنات ال doré ال clair هذاك البنات يخرج عليها. شوفوا البنات كيفاه خرجت تحفة ما شاء الله. هايك الرقبة خفيفة ماهيش هذيك ال chargée البنات. كيما راكم تشوفوا اني كملتها، حددتها، نحيت لها البلاستيك هذاك البنات، شوفي فيها واحد les fleurs هكا صغار كيما راكم تشوفوا، وحليت الرقبة. هيا حبيباتي دركا نبداو. دوك حليت الرقبة، نروح كيما موالفه نوري لكم هذه تاع الخلف، ما هي مطروزه ما والو، دايرة غير les pinces. دوك انا قماشها البنات صغير ما كفانيش ندير له السجاف الغلاف، انا درت ب la toile collante في ال noir هذا. شوفي هذا تاع الخلف وهذا تاع الامام كيما راكم تشوفوا اني وجدتهم. نروح كيما موالفه نعت لكم الطريقة دائما البنات. وهذو les manches تاوعي قلت لكم يجيو شوية style عريض من تحت البنات، يجي large وطرف من القماش تاعو البنات درتو كشغل bande هاك، la bande هذه درتها بقماش تاع ال bleu roi، وهذيك راهي بالذرعين راهم بالقماش تاع الثلجه كيما نقولوا البنات. voilà حبيباتي، دركا انا رحت سجفت الرقبة كيما موالفه نوريكم البنات في les vidéos اللي فاتوا. اللي حبت تشوف كيف نسجف الرقبة شوف les vidéos اللي فاتوا. voilà حبيباتي، نسجف في الرقبة تاع الامام كيما وريتكم، هاني نوريكم فيها، ونزيد نسجف الرقبة تاع الخلف. ومن بعد الطريقة الثانية كيفاه ديري، لصقي الكتاف directement البنات. voilà كيما راكم تشوفوا نلصق الكتاف البنات ونعدلها مليح، نحددها surtout الحديد، حددي قندورتك مليح. ومن بعد البنات من هذه الطريقة رحت وجدت انا ذرعين. وكيفاه نوجدوا الذرعين البنات؟ هذيك la bande نخيطها ونكفها. اللي عندك البنات تجيها قماشها كافي كفي بها بالقماش كل، ما عندكش كيما انا كفيت بال biais هذاك البنات كيما راكم تشوفوا، ال biais طوبي ولا بال biais satiné اللي عندك البنات، بصح في اللون لازم يكون في ال bleu roi باش ما يبانش كيما نتاعي انا هكا كيما انا درت. voilà حبيباتي، دركا واش راح ندير؟ الطريقة نروح نركب الذرعين كيما راكم تشوفوا فيا. دوكا راني نركب في الذرعين، حطيت الثلجه هذيك les manches تاع الثلجه لتحت ونتبع البنات بشوية كيما راكم تشوفوا نخيطها. شكون اللي شفات البنات بكري القنادر هادو تاع الثلجه؟ كانت ما جداتي كامل يلبسوا هذا القنادر تاع الثلجه. دركا البنات خرجوا la mode يلبسوهم يديروهم في الذرعين ولا يديروهم البنات في الملاحف. درك تشوفوا في les vidéos ان شاء الله كانتني كشي commande تاع الملحفه نعتكم كيفاه نخيطوا الملحفه هذه بالثلجه. voilà حبيباتي، شوفوا نرجعوا كيما راكم تشوفوا فيا راني نخيط بشوية، نمشي شوية la manche تاعي ونحط فوقها القماش تاعي قندورتي كيما نقولوا ونخيط. شوفوا سيداتي كيف خرجت، دوك تخرجوا خرجت ما شاء الله. شوفوا ومن بعد البنات كي تكملي تروحي لل surjet. دوك راني كملت انا la manche تاعي، هاي جاتني قد قد، ندير point d'arrêt يعني نعاود الخياطة باش ما تقطعليش، ونروح البنات directement لل surjet. البنات علاه نديرو ال surjet؟ باش ما تتفزرش القندوره تاعنا، باش تجي la finition تاع تحلي تقلبي قندورتك تلقاي la finition ما شاء الله مفينيه، تقول كي اللورا كي القدام. voilà حبيباتي، ولا كيما الداخل كيما البرا. شوف كيف لصقت انايا la manche تاعي، voilà، ونزيد نلصق الجهة الثانية ونروح للبنات لل surjet. انا السع نسورجيها باش نقفل قندورتي. شوف كيف خرجت البنات، خرجت ما شاء الله. البنات تبعي خطوات باش تجيك خدمة مفينيه وما تسرعيش. درك انا رايحة الماشينه تاعي تاع ال surjet نقعد عليها البنات كما راكم تشوفوا. ومن بعد البنات نبدا نسورجي les manches تاعي من الداخل. Même الزبونه نتاعي كي تحل، كي تقلب قندورتها تلقاها مسورجيه مفينيه ما شاء الله، تجي la finition. انت بعد كي تعودي تخيطي في قندورتك البنات وتقلبيها وتلقاي la finition يعجبك الحال وتلبسيها، فهمتوا؟ دركا حبيباتي انايا راني نسورجي فيها في السورجي، بس مثلا كيما قندوره مثلا هذه bleu roi سورجيها بالاكحل، même الابيض يخرج على السورجي باش يجي المنظر تاعها، بعد المنظر يجي ماشي هذاك المنظر البشع، ويجي منظر تاعها مليح. Voilà حبيبتي كيما راكم تشوفوا اني نسورجي فيها بشويه، ها كيما راكم تشوفوا. Voilà، واي حاجة لازم تخدمي لها بالسورجي تاعها البنات، هما يقولوا له الزيكزاك، حنا نقولوا سورجي. باي حاجة تخدميها لازم تسورجيها، مخده تخيطيها سورجيها، باش ما الخدمة تاعك اولا وقبل كل شيء تجي مفينيه، والثاني تطول، تسمى تجيب لك في الطول، تسمى تقعد لك ديما ما تتقطعش كيما نقولوا. Voilà حبيباتي هاني قطعت الخيط، دركا نزيد الجهة الثانية نتاع la manche تاعي. شوفوا البنات كيفاه تجي la finition، شوف كلش بالسورجي تجي ما شاء الله. Voilà حبيباتي دركا البنات كيما شفتوني نزيد نكمل انا الجهة الثانية، ومن بعد نروح نخيط قندورتي. دوك نقفلها. شوفوا البنات انا نبدا دائما كي تبغي تقفلي قندورتك بداي من الذرعين. شوفوا انا بديت من الذرعين، حطيتهم فوق بعضها باش تجيني مليحة الخدمة، باش تجيني مفينيه. نحط وكل حاجة كيما راكم تشوفوا فيا، كل حاجة عندها طبقه مثلا ولا حاجة تحطيها فوق بعضها باش كي تقلبي مثلا la manche تجي قد قد البنات. شوف ونخيط كيما راكم تشوفوا. Surtout البنات خشتوا القماش هذا تاع الثلجه البنات ما يجي مكمش، كيما تعودي تخيطي فيه يجي مكمش. ودوكا هي الخيطه تاعنا نخيطوا. Voilà حبيباتي هاني نخيط، شي وصلت دركا كيما نقولوا حنا الابط نتاعنا. لا كان قدرتي ديري point d'arrêt، ما قدرتيش خيطيه ديري point d'arrêt باش تقعد ديما شتي الابط ديما يجي يطرطق يتفتق. Voilà كيما راكم تشوفوا اني نحكم في زوج ونخيط كيما راكم تشوفوا، راني نقفل في القندوره. Voilà حبيباتي انا كل مرة حاجة اللي ما بينتها لكمش ديما البنات، مثلا كيما نقفل قندورتي عندي بزاف ما وريتكم كيف نقفل القندوره، درك نوري لكم بنات اي حاجة كل مرة ما نديرها لكمش في الفيديو هذا نديرها لكم في فيديو ان شاء الله اللي جاي. هذه هي باش تفهموا وانتم تهزوا الافكار البنات، تهزوا les couleurs، تهزوا مثلا هذه قندوره واش يخرج عليها، هذه واش درت لها. شوفوا هذيك مثلا الطرزه هذه تشوفيها تقولي الطرزه هذه jamais شفتها عندي انا، تشوفيها كيفاه مطروزه. Voilà البنات دركا انا دائما كما راني نقول لكم انا كملت قندورتي كفيتها، بقات لي غير نكفها برك، كفيتها البنات وجبتها directement الحديد. انا الحديد تاعي البنات نشتيه يكون ب la vapeur قاويه البنات باش كي نحددها تجيني ما شاء الله، تجيني la finition بعد البنات هكا تجي مفينيه، تجي هكا واقفة البنات. شتو القندوره كي ما تحديهاش تجي مكمشه وتجيك باشعه وهكا، بصح كي تحديها تجيك ما شاء الله. شوفوا البنات الله يبارك، شوفوا كيفاه خرجت، شوفوا la finition تاعها خرجت ما شاء الله حبيباتي. دوكا راني نشوف انا عندي les pierres، عندي في l'argenté وعندي في ال bleu roi عندي البنات، وفي ال rose bébé. انا نشوف واش يحط عليها même البنات. شوفوا ال rose bébé يخرج على ال bleu roi، قادرة تحطي البياغه هذه. وعندي هذاك les strass حنحطو في هذيك الحاشية هذيك البات في الساقيه كيما نقولوا هذيك الساقيه، انا نقول حنا نقولوا الساقيه، وكل بلاد وهضرتها البنات، كل بلاد ولغتها. هذا les strass تاع ال rouleau نحطوه في هذيك الساقيه هذيك البنات الفرغانه. انا نبغي الطرز يكون معمر، و même les strass والحجر نشتي نعمر القدرة تاعي باش تجي باهيه. Voilà حبيباتي دركا انا نخدم ب la colle هذه كيما وريت لكم حبيباتي، وعندي هاد les pierres في ال rose bébé وعندي البنات المقص و les strass تاع ال rouleau، وانا نفيني قندورتي على عيني هكا كي تشوفها باهيه نخدمها. هيا حبيباتي شوفوا الموديل دركا خرج شباب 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 يهبل البنات. Voilà و simple وباهي. شوفوا حبيباتي هو في bleu roi لاش ترستو بال doré يجي باهي. شوفوا les manches تاعي باتو نطيروا الخيوط اللي كاينين في القندوره تاعي باش تجي مليحة ومفينيه ما شاء الله. حبيباتي في امان الله وفي فيديو جديد ان شاء الله.